تنحالو الوجاج. ان شاء الله هي تكون rapide ليه ليه. Même هذيك كتنا chaque 3 4 heures يمدوها لي. نطلع عليك ميمي ميمي حبيبه، نحالك سطبع ميمي. نظفوا له سنتو، تبان لي ما ينحيوهاش تقعد هكا. جاتني الدودة كامل. النفخ النفخ، وجهه كامل من فوق، شوف عينيه. اي normal normal، حاجة عادية. L'anesthésie. كيفاه تحطي انت un corps ما تابعش كاع الجسم نتاعو تحطيه؟ إيه، والدم اللي ساح. سبحان الله كيفاش الخدمة يعني. ايه. ها كيفاه تركب هذيك تا وتخليها له في فمو لداخل. اي ب les vis تركبها باش يقربها. شفت ال vis وين جاي في النص؟ مالهات قدام جاي. ميمي. عم.